مغرب أو بعد ذلك العراق. تفضل المغرب. محمد من المغرب. تفضل أستاذ محمد. تحية لك أستاذنا الكريم، أحييك وأهنئك مرة أخرى عن هذا الانتصار الرائع. الله يبارك. أقول لوليد إن كنت أتردد في صراحة في يعني تبرؤي من دينكم دين الدقيقة، فاليوم أعلن لك يا وليد بشكل صريح بعد ما ثبت يعني خبث تفكيرك وأيضا الدناءة في كل شيء. لا تملك لا أخلاق لا أسلوب لا طريقة لا أي شيء. أقول لك يعني كن على يقين أنني أتبرأ من دينك ومن الله أكبر. وأركب إن شاء الله سفينة النجاة. الله أكبر. محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لله الحمد والمنة. لله الحمد والمنة. اللهم لك الحمد يا رب العالمين. اللهم لك الحمد يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تفضل أخونا اللي على الخط. تفضل من العراق.